اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحمد في البأساء والضراء، ولك الحمد على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. اللهم صل على محمد إمام المجاهدين، وصل على محمد سيد المقاتلين، وصل على محمد قائد الغر المحجلين. اللهم اجعلنا به مؤتسين، بسنته مقتدين، لهديه متبعين، على دربه سائرين، بما أوحي إليه مستمسكين. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق. اللهم قومنا إذا عوججنا، وأقلنا إذا عثرنا، وأعنا إذا استقمنا، وكلنا حيثما كنا، وخذ بأيدينا إليك أخذ الكرام عليك، وخذ بأيدينا إليك أخذ الكرام عليك. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم هب لنا قلوبا تقية، من الشرك نقية، لا قاسية ولا جفية. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. يا من تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، اللهم ارزقنا عينين هطالتين بالدموع من خشيتك، واغسل بهذه العبرات أدران قلوبنا، واسلل سخيمة صدورنا، وأصلح ذات بيننا. اللهم أخرج الشيطان من بيننا، اللهم اصرف عنا كيد الشيطان، إن كيده كان ضعيفا. اللهم اصرف عنا وساوس الشيطان، اللهم قنا شر الإنس والجان، اللهم اخلع علينا خلع الرضوان، اللهم هب لنا حقيقة الإيمان، اللهم انصر الإسلام وأهله، واخذل الباطل وأهله. اللهم كل إخواننا المستضعفين في كل مكان،
اللهم كل إخواننا المستضعفين في برما، اللهم ارحمهم فإنك بهم راحم، اللهم ارحمهم فإنك أنت الرحمن الرحيم، اللهم خفف عنهم وقهم كيد أعداء الدين. اللهم كل إخواننا المجاهدين في بلاد الشام، اللهم سدد رميهم وشد أزرهم وقو ظهرهم وثبت أقدامهم ووحد صفهم وأعل شأنهم وعجل نصرهم، اللهم عجل نصرهم، اللهم عجل نصرهم، اللهم اجعلنا لك ناصرين بك منصورين في سبيلك مجاهدين لأموالنا منفقين لأرواحنا باذلين للشهادة في سبيلك نائلين فوق أعدائنا قاهرين يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون يا من لا يصفه الواصفون يا من لا تغيره الحوادث يا من لا يخشى الدوائر يا من يعلم مكاييل البحار ومثاقيل الجبال وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار يا من لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا أرض أرضا يا رب تم نورك فهديت فلك الحمد عظم حلمك فغفرت فلك الحمد بسطت يدك فأعطيت فلك الحمد ربنا وجهك أعظم الوجوه وجاهك أعظم الجاه وعطيتك أفضل العطية وأهنأها تطاع ربنا فتشكر تطاع ربنا فتشكر وتعصى فتغفر وتعصى فتغفر وتجيب المضطر وتجيب المضطر وتكشف الضر وتشفي السقيم وتقبل التوب ولا يجزي بآلائك أحد ولا يبلغ مدحتك قول قائل يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا عظيم المن يا كريم الصفح
يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا، نسألك يا الله ألا تشوي خلقنا بالنار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم اجعلنا من عبادك المقبولين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفرج كروبنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، ولا تخيب يا كريم رجاءنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.